هاج فكري واعتلى نو السما ما هو وطى في مدح حاكم دولتي ينقش حروفا للهجاء عز العروبة والعرب حلال عسرات الكرب بأخلاقه يدرس أمم وبحكمة العايل ضرب لا عز مذيابه عوت على المعادي هي نوت أصقور في الجو الكبير وكل البواخر مارست يلي نويتوا بالخبث عروقكم كلها نجث نستأصل أفكار الضلال لو صار حادث أو حدث وديان وجبال ترج ومن المعارك ما نهج الفعل واضح للعيان ما هو كلام أو حجج لفكركم يبني الصروح كل الكواكب لك نروح مسبار للعالم أمل وبالأفق أعلامك تلوح حتى تضاريس المناخ والأرض اللي فيها رخاخ فكرك يوازن كل شيء من عزمكم زرع الصباخ يا دولة فيها الجديد تطورا دايم يزيد العلم كله منهجك وللسلم طاقات تفيد كل الشعوب لنا تلوذ للأمن اللي له نفوذ حكم العدل حكم السلام للحق لابد ما تحوذ بين الدول أعلى سطر للخير داري هي مقر لا ظلم لا ظالم ظلم في تساوي وفي سرور يا عزوة يا فخر عز قلوب عدوانك تفز من وقفتك ترضخ جبال والصعب في دربك عجز وقت العزاوي قوي باس هذا محمد نس الياس بو خالد الشهم الكفو للطيب هو معنى وساس لهاش أهدافه ينوش بالخير والوجه البشوش كل اللطافة شيمته وضحكة العالم تشوش كل المعاني في نصوص والقاف بحره بانغوص حتى المعاني تفتخر مرصعه بحل الفصوص ياقوت ودر به فضض عسجد ولا له أي عوض تخصص البحر القصيد في موجه العاتي نخوض مرتبة حسب النمط بالأبجدية وبالشرط حتى الحروف بها خجل ومن هيبتك فكري بسط يا شيخ في العلم الوعظ حتى كلامك واللفظ حكمة وأسلوب جميل اللي سمعها بيحفظ آمر وأمرك لي مطاع مشيب أو طفل الرضاع اللي تامر به يصير كل القبائل لك تطاع محبتك إلنا تصاغ مرتبة بزين البلاغ من فرحتك أو ضحكتك وأسلوب في حلو الصياغ مرحوم منه لك سلف ومرحوم من بعده خلف عسى الجنان لهم مقر بقصور حلوات الغرف يالله يا رب الفلق والفجر وانهار وغسق أنك تحصن دولتي من كل شيطان انفسق يا ريس الدولة معاك شعوب تمشي في خطاك سهمك تعلى للقمم متفرد محد سواك بعد الله أنت اهلي تحل كل المشاكل للدول لا جيت حليت الأمور والصعب عندك هو سهل يا محمد العزم الهمام لك التحية والسلام الأمر كله في يديك العض عضك والحزام الرقم واحد به ضمان وجوازنا أكبر بيان بين الدول رقم صعب أنت ذخرنا وعز شان الكون كله في ذراه فكيف شعبه لي معاه غيث مغيث للصديق والخصم في داره ضواه سياسي محنك كفو أصفى من الماء الصفو كريم أصل وطيب ساس من آل وأصحاب السمو يا بيرقن شامخ أبي يحفظك ربك لي ولي من كل حاسد لك حسد ألف الصلاة على النبي